عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج. ويا صايم الماتم من صيامه علي يا علي، يا صايم الماتم من صيامه غيرك ينوي العود النشام، ويا اجل محرمك ولنا بظلامه ورد لي بيت وتلوع اليتام علي يا علي. اليوم مجتمعين احنا هنا في حرم القداسه في ضريح امير المؤمنين في مسجد الكوفه المعظم، وكل القلوب تاخذ اليوم قوتها تقدم تعزيه لمن؟ تقدم تعزيه الى قبر في الشام الغريب. هناك عند الغريبه زينب، فاين المنادي وزينب